ورحمة الله وبركاته. مع حضراتكم سعد علي من فلاتر باب ماركت، وده أول فيديو هنتكلم فيه عن دارت لانجوج إن شاء الله. لغة دارت دي لغة برمجة. زي ما عرفنا في الفيديو اللي فات إيه لغات البرمجة دي اللي بتحاول تتفاعل فيها مع الكمبيوتر أو المكنة عامة عشان تعمل شوية أوامر معينة، أو تعمل وظائف معينة زي ما أنت عايز. الدارت لانجوج دي اخترعتها شركة جوجل. زي ما احنا عارفين شركة جوجل شركة عالمية، واخترعت لغة دارت دي عشان تسبورت بلاتفورم اسمه فلاتر تقدر بيه تكتب كود واحد، والكود ده هيبقى بدارت اللي هنتعلمها ان شاء الله، والكود ده يشتغل على اندرويد واي او اس. واعلنوا يوم 3 مارس اللي فات حاجة اسمها فلاتر انجيج، اللي هو كمان بقى بيسبورت ويب وديسكتوب. فدلوقتي عدى كمان الموبايل بلاتفورمز بس. وده بريف بسيط كده عن دارت. ده السايت الرسمي بتاع دارت ديف، بيحاول يعرفك عليها التلاتة بيزكس او التلاتة فيتشرز المشهورين عن دارت. اول حاجة اللي هي بيقولك optimized for UI، انك تقدر تكتب كود يرسم اليو اي اللي انت شايفه ده. اي يو اي شفته على موبايل ابلكيشن قبل كده تقدر تكتبه بالكود ده، وما تشغلوش بالكم بالكودز دي هنتعرف عليها كلها ان شاء الله. دي اول حاجة او اول ميزة في لغة دارت. تاني حاجة انها بتوفر عليك، لانها هي انت بتكتب كود بيز واحد بس، وبيرن على كذا بلاتفورم زي ما احنا قلنا اي او اس، اندرويد، ويب، ديسكتوب، اي حاجة. وكمان بيسهل عليك لغة البرمجة. او اشهر حاجة هم كانوا عملوها، او اخر حاجة هم كانوا عاملين حاجة اسمها الهوت ريلود، انك تقدر ترن الكود من غير ما الابليكيشن كله يرن حاجة. وان اصلا اليو اي بتاعها بيرن بسرعة 60 فريم بير سكند. بعد كده ده عامل لك زي دارت كده، دارت باد تقدر تكتب عليها كود ويعمل ران. يعني ده كود اهو شايفينه بتاع دارت. لو عملت ران كده تقدر تجرب. دي حاجة ويب سايت هنتمرن عليه بدارت ان شاء الله. وزي ما احنا شايفين لما عملنا ران هو طبع الكلمة دي. وزي ما قلنا قبل كده ان لغات البرمجة او الكمبيوتر عامة هو كان متاخد من السيميلاريتيز او التشابهات ما بين الهيومن اللغات البشر اللي هي زي الانجليزي والعربي. ليها سينتكس او ليها قواعد. لو تفتكروا في الفيديو اللي فات ان احنا قلنا التشابهات ما بين الكمبيوتر وما بين الهيومن او البشر، انها زي لغات العالم بالظبط، زي لغة الانجليزي، زي لغة العربي، زي اي لغة بنتكلم بيها او البشر بيقدروا يتفاعلوا بيها مع بعض. ان كل لغة ليها جرامر او ليها سينتاكس. كمان لغات البرمجة ليها جرامر او ليها سينتاكس، وده اللي احنا هنتعرض له في الكورس ان شاء الله. ان احنا نعرف ايه السينتاكس بتاع لغة البرمجة اللي هي دارت اللي هنتكلم عليها ان شاء الله. اول حاجة لو اتكلمنا مثلا عن الكود اللي انتوا شايفينه ده، المين اللي انتوا شايفينها دي هتلاقوها في اي ابلكيشن او اي تطبيق هنبتدي نبنيه ان شاء الله. انها هي المدخل بتاع الكود او بتاع البرنامج او بتاع التطبيق بتاعنا. ولو اتعرفنا على حاجة بسيطة سريعا دلوقتي، سينتاكس او جرامر اسمه برنت. ده اول ما بيشوف كلمة برنت دي بيعرف ان هو هيطبع اللي جوه القوسين اللي احنا شايفينهم دول. وزي ما انتوا شفتوا دلوقتي كده لما دوسنا رن طبع اللي موجود جوه كلمة برنت. يعني لو جينا غيرنا اي حاجة جوه هنا كده، زودنا مثلا هلو مثلا، هلو ساعات، وعملنا ران تاني، هتلاقيه طبع اللي احنا كاتبينه. وطبعا دي حاجة بسيطة، مش هنخش في تفاصيل اكتر الفيديو ده. وقبل ما اخلص الفيديو ده حابب اعرفكم على مكان يكون فيه ان شاء الله الباد دي اكبر، اسمه دارت باد. لو انت جيت عملت سيرش على حاجة اسمها دارت باد دي كده ودخلت، هتلاقي هو عامل لك زي الويندو اللي فاتت بالظبط بس بشكل اكبر، بشكل فيه تفاصيل اكتر. هنا بتكتب الكود،
هنا بيبان لك الاوتبوت بتاع الكود، الناتج بتاع الكود اللي انت كتبته. والدوكيومنتيشن دي او اللي موجود هنا بيبقى لو في ايرور مثلا. يعني لو عملنا كده هتلاقي هنا بان لك الايرور، ان في ايرور في السنتكس او في الجرامر. يعني كده الجرامر بتاع لغة دارت بيقول لك ان في مشكلة في السطر رقم 3، وان هو expected to find العلامة دي اللي هي السيمي كولون او الفاصلة المنقوطة دي. فهو مستني هنا انك تعمل الفاصلة المنقوطة دي. هتلاقي الايرور راح. دلوقتي تقدر تران، هتلاقيه طبع لك كلمة هلو زائد الرقم في الفور لوب اللي احنا ان شاء الله هنتعرف عليها في فيديو من الفيديوهات اللي جاية. بس كده الفيديو اول فيديو ان شاء الله وصل لنهايته. وحابب اقول لكم ان شاء الله الفيديو الجاي هنبتدي نتكلم عن حاجة دارت اسمها الفاريبلز او المتغيرات. وسلام يا شباب. لو في اي حاجة محتاجينها ومحتاجين تسألوا فيها، يا ريت تتفاعلوا معايا. وان شاء الله استنوني الفيديو الجاي. سلام.